السيد اللي تشوفوا فيه في التصويره اكثر انسان رفع قضايا في العالم. كانت اول قضية ليه contre امه، عمل قضية بامه قالها وراي ما ربتنيش مليح. effectivement طلع ماهوش متربي وربح القضيه، اعطاوه 50,000 دولار يديك ربي. بعد اصحابه خرجوا يعملوا في رحله في البحر وحدهم، ما هزوش معاهم، شكي بيهم يديك ربي، رفع بهم قضية ورفع قضية برضه قال انا ما قومتنيش بكري الصباح وربح القضية يديك ربي. بعد شكى بالمحامي وبالفنانين وبالقاضي وبالاستاذ نتاعو وبالبوليسيه، ولت عنده اكثر من 2000 قضية يديك ربي وربحهم الكل. حطوه في موسوعة جينيس، شكى بموسوعه جينيس، قال كيفاش تحطوني وتشهروا بيا، شكونكم انتم اعطوني فلوس. توا يعمل موسوعة جينيس كيف هكايا، يبعثوا له مبلغ كبير 860 مليون. ايوا واش كبير، وربح القضية. بابا عليك، جا الاعلام يحكي معاه، قال له شبيك ولا يبكي، قال له على الناس ما تحبنيش يديك ربي. ضحك عليه الاعلامي، رفع قضية بالاعلامي، قال تضحك علي انت ودي قاعد تلعب لي بشخصيتي. ربح في القضية ذيك 10,000 دولار. من بعد شاف الفيديو نتاعي، حط لي commentaire، قال لي والله ما نشكي بيك. effectivement شكى بيا وربح القضيه، وباش يعطيوها المحكمة 10,000 دولار. max partage.